سبع بلا عمد. جل شان الله خالق كل شيء يعلم الظاهر وما تخفي النوية، كل شيء في قبضته ما يخيب اللي رفع كف الدعاله. يا وجودي وجد من ضيع حياته يحسب صاحبه نادر في صفاته، ما حسب للعاقبة يحسب ان مصدر افراحه وسعده، ما دار ان عنده غيره خان عهده وافشى سره للملا، وانكشف ضوء الصباح وبان نوره، والله العالم بما يخفي شعوره، ليس ينفعه الندم ليت من خاوى رفيقه، ما يضره في غيابه يحفظه وان جاي بره، ما قبل له هينه يحفظ اسراره، وكان حصن دونه وان بغاه بلازم يلقاه عونه، لا يخل ولا يمل وقفته يحسب لها الصاحب حسايب. بعدها يا هاجس الشعر ابدع ابدع، شاعر مرهي وشل الصوت مبدع، لا تدور لك عذر في لزوم اهل الوفا واهل الكرامه، نعم يا للدرهم قوم الزعامه والطلاقه من قدم. مرحبا واهلين يا كل الضيوف، مرحبا يا من على الميعاد يوفي، مرحبا واهلا هلا يا احمد الفرحه تعم الحاضرين، الف لك مبروك يا طلق اليمين، جعل عمرك في سعد. يا ابو سليمان ليله على الليالي الفرح غالي، وراع الحفل قالي الله يديم الفرح، والدك شيخ ووقفاته ثمينه، من صاحب لازم يا سعد عينه، راعي الكف النادي هذا هو سليمان بين الناس الخير، ماشي في نهج جدك ما تغير، جدك الله يرحمه باقي ذكرى ولا تنسى فعوله، كان رمز للطلاقه والرجوله والعلوم الغانمه، والله نعم مانك اهل الطيب كله، سيفنا على اعداك في الشده تسله، والنعم فيهم جميع وانزاهمت اخوانك محمد حزامك، وانقست دنياك ولا الدهر ضامك، ذا مهند جانبك واشهد ان اخوالك رجال المقادي، طيحوا يوم اللقا راس المعادي، من يسالمهم سالم من يعاديهم هالك، وان نصيت الصالح فابشر بسعدك، وان دعيت المصلطي وفى بوعدك، وان دعيت الفاهمي قام لاجلك وانتهض، وان زاهمت الشاجري ما قصر دونك ولبى لك وعانك، كلهم عونك وتلقاهم وزانك، ابشر بوقفة رجال والنسب من بيت عز وبيت طيبة، عند رجال وربعه تقتدي به في علوم المرجله، ذا محمد بن حسين المطلق الوفي، صيته على روس الطلايع بانا ما خفي الله يحفظه، والشيخ ابو طالب عمر يا عز من ذكر، راعي الرجاله والعزم والعقل والفكر والطيب والكرم، وندعي الرحمن يرحم جدكم علي، وينزهه ويسكنه في المنزل العالي يعلي مراتبه، قد كان له ذكر مجمل بين قومه، سلم من سلم ولا قبل خصومه، أخذها بالمرجله والنهاية والختام، الصلاة عليك يا محمد نبينا، لا إله إلا الله الفرد الصمد، ما معه في الملك أحد لا شريك ولا ولد، لا رفع سبع طباقة سبع سبع بلا عمد. جل شان الله خالق كل شيء يعلم الظاهر وما تخفي النوية، كل شيء في قبضته ما يخيب اللي رفع كف الدعاله. يا وجودي وجد من ضيع حياته يحسب صاحبه نادر في صفاته، ما حسب للعاقبة يحسب ان مصدر افراحه وسعده، ما دار ان عنده غيره خان عهده وافشى سره للملا، وانكشف ضوء الصباح وبان نوره، والله العالم بما يخفي شعوره، ليس ينفعه الندم ليت من خاوى رفيقه، ما يضره في غيابه يحفظه وان جاي بره، ما قبل له هينه يحفظ اسراره، وكان حصن دونه وان بغاه بلازم يلقاه عونه، لا يخل ولا يمل وقفته. وقفاته يحسب لها الصاحب حسايب. بعدها يا هاجس الشعر ابدع ابدع، شاعر مرهي وشل الصوت مبدع. لا تدور لك عذر في لزوم اهل الوفا واهل الكرامة، نعم يا للدرهمي قوم الزعامه والطلاقه من قدم. مرحبا واهلين يا كل الضيوف، مرحبا يا من على الميعاد يوفي. مرحبا واهلا هلا يا احمد الفرحة تعم الحاضرين، الف لك مبروك يا طلق اليمين، جعل عمرك في سعد. يا ابو سليمان ليلة على الليالي الفرح غالي، وراع الحفل قالي الله يديم الفرح. والدك شيخ ووقفاته ثمينة، من صاحب لازم يا سعد عينه راعي الكف النادي. هذا هو سليمان بين الناس الخير، ماشي في نهج جدك ما تغير، جدك الله يرحمه باقي ذكرى ولا تنسى فعوله. كان رمز للطلاقه والرجوله والعلوم الغانمه، والله نعم مانك اهل الطيب كله، سيفنا على اعداك في الشدة تسله، والنعم فيهم جميع. وانزاهمت اخوانك محمد حزامك، وانقست دنياك ولا الدهر ضامك، ذا مهند جانبك واشهد ان اخوالك رجال المقادي. طيحوا يوم اللقى راس المعادي، من يسالمهم سالم من يعاديهم هالك. والنصيت الصالح فابشر بسعدك، وان دعيت المصلطي وفى بوعدك، وان دعيت الفاهمي قام لاجلك وانتهض، وانزهمت الشاجري ما قصر دونك ولبى لك وعانك. كلهم عونك وتلقاهم وزانك، ابشر بوقفة رجال والنسب من بيت عز وبيت طيبة، عند رجال وربعه تقتدي به في علوم المرجله. ذا محمد بن حسين المطلق الوفي، صيته على روس الطلايع بانا ما خافي الله يحفظه. والشيخ ابو طالب عمر يا عز من ذكر، راعي الرجالة والعزم والعقل والفكر والطيب والكرم. وندعي الرحمن يرحم جدكم علي، وينزهه ويسكنه في المنزل العالي يعلي مراتبه. قد كان له ذكر مجمل بين قوم، سلم من سلم ولا قبل خصومه، أخذها بالمرجله والنهاية والختام. الصلاة عليك يا محمد نبينا، لا إله إلا الله الفرد الصمد، ما معه في الملك أحد لا شريك ولا ولد. ذا رفع سبع طباقة سبع سبع بلا عمد، جل شان الله خالق كل شيء، يعلم الظاهر وما تخفي النوية. كل شيء في قبضته ما يخيب اللي رفع كف الدعاله. يا وجودي وجد من ضيع حياته، يحسب صاحبه نادر في صفاته، ما حسب للعاقبه يحسب ان مصدر افراحه وسعده، ما دار ان عنده غيره خان عهده، وافشى سره للملا وانكشف ضوء الصباح وبان نوره. والله العالم بما يخفي شعوره، ليس ينفعه الندم ليت من خوى رفيقه، ما يضر في غيابه يحفظه وان جاء بره ما قبل له هينة. يحفظ اسراره وكأنه حصن دونه، وان بغاة بلازم يلقاه عونه. لا يخل ولا يمل وقفته يحسب لها الصاحب حسايب. بعدها يا هاجس الشعر ابدع ابدع، شاعر مرهي وشل الصوت مبدع. لا تدور لك عذر في لزوم اهل الوفا واهل الكرامة، نعم يا للدرهمي قوم الزعامه والطلاقه من قدم. مرحبا واهلين يا كل الضيوف، مرحبا يا من على الميعاد يوفي. مرحبا واهلا هلا يا احمد الفرحة تعم الحاضرين، الف لك مبروك يا طلق اليمين، جعل عمرك في سعد. يا ابو سليمان ليلة على الليالي الفرح. والدك شيخ ووقفاته ثمينة، من صاحب لازم يا سعد عينه راعي الكف النادي. هذا هو سليمان بين الناس الخير، ماشي في نهج جدك ما تغير، جدك الله يرحمه باقي ذكرى ولا تنسى فعوله، كان رمز للطلاقه والرجوله والعلوم الغانمه. والله نعمانك اهل الطيب كله، سيف على اعداك في الشدة تسله، والنعم فيهم جميع. وانزاهمت اخوانك محمد حزامك، وانقست دنياك ولا الدهر ضامك، ذا مهند جانبك واشهد ان اخوالك رجال المقادي، طيحوا يوم اللقاء راس المعادي، من يسالمهم سالم من يعاديهم هالك. والنصيت الصالح فابشر بسعدك، وان دعيت المصلطي وفى بوعدك، وان دعيت الفاهمي قام لاجلك وانتهض، وانزهمت الشاجري ما قصر دونك ولا لك وعانك، كلهم عونك وتلقاهم وزانك. ابشر بوقفة رجال والنسب من بيت عز وبيت طيبة، عند رجال وربعه تقتدي به في علوم المرجله. ذا محمد بن حسين المطلق الوفي، صيته على روس الطلايع بانا ما خافي الله يحفظه. والشيخ ابو طالب عمر يا عز من ذكر، راعي الرجال والعزم والعقل والفكر والطيب والكرم. وندعي الرحمن يرحم جدكم علي، وينزهه ويسكنه في المنزل العالي يعلي مراتبه. قد كان له ذكر مجمل بين قوم، سلم من سلم ولا قابل خصومه، أخذها بالمرجله. والنهاية والختام الصلاة عليك يا محمد نبينا، لا إله إلا الله الفرد الصمد، ما معه في الملك أحد لا شريك ولا ولد، ذا رفع سبع طباقة سبع سبع بلا عمد، جل شان الله خالق كل شيء، يعلم الظاهر وما تخفي النوية، كل شيء في قبضته ما يخيب اللي رفع كف الدعاله. يا وجودي وجد من ضيع حياته، يحسب صاحبه نادر في صفاته، ما حسب للعاقبة، يحسب أن مصدر أفراحه وسعده، ما دار أن عنده غيره خان عهده، وافشى سره للملا وانكشف ضوء الصباح وبان نوره، والله العالم بما يخفي شعوره، ليس ينفعه الندم ليت من خوى رفيقه، ما يضر في غيابه يحفظه، وان جاء بره ما قبل له هينة، يحفظ اسراره وكأنه حصن دونه، وان بقاه بلازم يلقاه عونه، لا يخل ولا يمل وقفته يحسب لها الصاحب حسايب. بعدها يا هاجس الشعر ابدع ابدع، شاعر مرهي وشل الصوت مبدع، لا تدور لك عذر في لزوم اهل الوفا واهل الكرامة، نعم يا للدرهم قوم الزعامه، والطلاقه من قدم مرحبا واهلين يا كل الضيوف، مرحبا يا من على الميعاد يوفي، مرحبا واهلا هلا يا احمد الفرحة تعم الحاضرين، الف لك مبروك يا طلق اليمين، جعل عمرك في سعد. يا ابو سليمان ليلة على الليالي، الفرح غالي وراع الحفل قالي، الله يديم الفرح. والدك شيخ ووقفاته ثمينة، من صاحب لازم يا سعد عينه راعي الكف النادي. هذا هو سليمان بين الناس الخير، ماشي في نهج جدك ما تغير، جدك الله يرحمه باقي ذكرى ولا تنسى فعوله، كان رمز للطلاقه والرجوله والعلوم الغانمه. والله نعمانك اهل الطيب كله، سيف على اعداك في الشدة تسله، والنعم فيهم جميع. وانزهمت اخوانك محمد حزامك، وانقست دنياك ولا الدهر ضامك، ذا مهند جانبك واشهد ان اخوالك رجال المقادي، طيحوا يوم اللقاء راس المعادي، من يسالمهم سالم من يعاديهم هالك. والنصيت الصالح فابشر بسعدك، وان دعيت المصلطي وفى بوعدك، وان دعيت. وانتهض وانزهمت الشاجري. ما قصر دونك ولا ببالك وعانك، كلهم عونك وتلقاهم وزانك. ابشر بوقفة رجال والنسب من بيت عز وبيت طيبة، عند رجال وربعه تقتدي به في علوم المرجله. ذا محمد بن حسين المطلق الوفي، صيته على روس الطلايع بانا ما خافي الله يحفظه. والشيخ ابو طالب عمر يا عز من ذكر، راعي الرجال والعزم والعقل والفكر والطيب والكرم. وندعي الرحمن يرحم جدكم علي وينزهه ويسكنه في المنزل العالي يعلي مراتبه. قد كان له ذكر مجمل بين قوم سلم من سلم، ولا قبل خصومه أخذها بالمرجله. والنهاية والختام الصلاة عليك يا محمد نبينا. لا إله إلا الله الفرد الصمد، ما معه في الملك أحد، لا شريك ولا ولد. لا رفع سبع طباق سبع سبع بلا عمد. جل شان الله خالق كل شيء، يعلم الظاهر وما تخفي النوية، كل شيء في قبضته ما يخيب اللي رفع كف الدعاله. يا وجودي وجد من ضيع حياته، يحسب صاحبه نادر في صفاته، ما حسب للعاقبة، يحسب ان مصدر افراحه وسعده، ما دار ان عنده غيره خان عهده وافشى سره للملا. وانكشف ضوء الصباح وبان نوره، والله العالم بما يخفي شعوره، ليس ينفعه الندم ليت من خاوى رفيقه، ما يضر في غيابه يحفظه، وان جاء بره ما قبل له هينه، يحفظ اسراره وكأنه حصن دونه، وان بقاه بلازم يلقاه عونه، لا يخل ولا يمل وقفته يحسب لها الصاحب حسايب. بعدها يا هاجس الشعر ابدع ابدع، شاعر مرهي وشل الصوت مبدع، لا تدور لك عذر في لزوم اهل الوفا واهل الكرامه. نعم يا للدرهم قوم الزعامه، والطلاقه من قدم مرحبا واهلين يا كل الضيوف، مرحبا يا من على الميعاد يوفي، مرحبا واهلا هلا يا احمد الفرحه تعم الحاضرين. الف لك مبروك يا طلق اليمين، جعل عمرك في سعد. يا ابو سليمان ليلة على الليالي، الفرح غالي وراعي الحفل قالي الله يديم الفرح. والدك شيخ ووقفاته ثمينة، من صاحب لازم يا سعد عينه، راعي الكف النادي هذا هو سليمان بين الناس الخير، ماشي في نهج جدك ما تغير، جدك الله يرحمه باقي ذكرى ولا تنسى فعوله، كان رمز للطلاقة والرجولة والعلوم الغانمة. والله نعمانك أهل الطيب كله، سيف على أعداك في الشدة تسله، والنعم فيهم جميع وانزهمت أخوانك محمد حزامك، وانقست دنياك ولا الدهر ضامك، ذا مهند جانبك واشهد ان اخوالك رجال المقادي، طيحوا يوم اللقا راس المعادي، من يسالمهم سالم من يعاديهم هالك. والنصيت الصالح فابشر بسعدك، وان دعيت المصلطي وفى بوعدك، وان دعيت الفاهمي قام لاجلك وانتهض وانزهمت الشاجري. ما قصر دونك ولا ببالك وعانك، كلهم عونك وتلقاهم وزانك. ابشر بوقفة رجال والنسب من بيت عز وبيت طيبة، عند رجال وربعه تقتدي به في علوم المرجله. ذا محمد بن حسين المطلق الوفي، صيته على روس الطلايع بانا ما خافي الله يحفظه. والشيخ ابو طالب عمر يا عز من ذكر، راعي الرجال والعزم والعقل والفكر والطيب والكرم. وندعي الرحمن يرحم جدكم علي وينزهه ويسكنه في المنزل العالي يعلي مراتبه. قد كان له ذكر مجمل بين قوم سلم من سلم، ولا قبل خصومه أخذها بالمرجله. والنهاية والختام، الصلاة عليك يا محمد نبينا. لا إله إلا الله الفرد الصمد، ما معه في الملك أحد، لا شريك ولا ولد، لا رفع سبع طقاقة سبع سبع بلا عمد. جل شان الله خالق كل شيء، يعلم الظاهر وما تخفي النوية، كل شيء في قبضته ما يخيب اللي رفع كف الدعاله. يا وجودي وجد من ضيع حياته، يحسب صاحبه نادر في صفاته، ما حسب للعاقبة يحسب ان مصدر افراحه وسعده، ما دار ان عنده غيره خان عهده وافشى سره للملا، وانكشف ضوء الصباح وبان نوره، والله العالم بما يخفي شعوره، ليس ينفعه الندم ليت من خاوى رفيقه، ما يضر في غيابه يحفظه وان جاي بره، ما قبل له هينه يحفظ اسراره، وكأنه حصن دونه، وان بقاه بلازم يلقاه عونه، لا يخل ولا يمل وقفته يحسب لها الصاحب حسايب. بعدها يا هاجس الشعر ابدع ابدع، شاعر مرهي وشل الصوت مبدع، لا تدور لك عذر في لزوم اهل الوفا واهل الكرامه، نعم يا للدرهم قوم الزعامه، والطلاقه من قدم مرحبا واهلين يا كل الضيوف، مرحبا يا من على الميعاد يوفي، مرحبا واهلا هلا يا احمد الفرحه تعم الحاضرين، الف لك مبروك يا طلق اليمين، جعل عمرك في سعد. يا ابو سليمان ليله على الليالي، الفرح غالي وراع الحفل قالي، الله يديم الفرح والدك شيخ ووقفاته ثمينه، من نصاهب لازم يا سعد عينه، راعي الكف النادي هذا هو سليمان بين الناس الخير، ماشي في نهج جدك ما تغير، جدك الله يرحمه باقي ذكرى ولا تنسى فعوله، كان رمز للطلاقه والرجوله والعلوم الغانمه، والله نعمانك اهل الطيب كله، سيف على اعداك في الشده تسله، والنعم فيهم جميع وانزاهم اخوانك محمد حزامك، وانقست دنياك ولا الدهر ضامك، ذا مهند جانبك واشهد ان اخوالك رجال المقادي، طيحوا يوم اللقا راس المعادي، من يسالمهم سالم من يعاديهم هالك، والنصيت الصالح فابشر بسعدك، وان دعيت المصلطي وفى بوعدك، وان دعيت الفاهمي قام لاجلك وانتهض، وانزهمت الشاجري ما قصر دونك ولبى لك وعانك، كلهم عونك وتلقاهم وزانك، ابشر بوقفة رجال والنسب من بيت عز وبيت طيبة، عند رجال وربعه تقتدي به في علوم المرجله، ذا محمد بن حسين المطلق الوفي، صيته على روس الطلايع بنا ما خفي، الله يحفظه والشيخ ابو طالب. ولا.